حاجة واحدة برك. قول لي. خويا. قول لي. هبلونا هبلونا كمال، وين انا نروح يكتبوا لنا كمال في les commentaires، هبلونا صاحبي. او يلاك. انت ما شفتش برا. هذه دوك توصلوا على ربع ساعة كامل، دوك توصلوا على ربع ساعة على حسب connexion هذه اللي راهي عنده. كمال وصلت؟ واه خويا، راك توقعت بيا connexion. والله والله تلاقي، والله تلاقي. كي بصح راني لاقي، راني normal. راك تلاقي شوية كمال، واه انت رانا نسمعوا صوتك normal، بصح وجهك راه يلاقي. هيا ودروك. راك bien، راك bien، اصبر، راك عاود تلاقي. راك تبدل لي. زاد زاد. دروك. لا، راني نبدل. ça y est ça y est، راك bien، عاود تحرك شوية. ايوا. اسمعني اسمعني، كمال كمال. غاية غاية صاحبي. كمال، انت صاحبي، روح تلعب معايا. ايوا. الصوت، حقروني حقروني. كمال، روح عندي، روح عندي صاحبي. لا، شاشة شاشة، شيرات شيرات، شاشة شاشة، شيرات شيرات. الهضرة. لا لا، ما نعرفهاش هذه مدام تاعها، اسمعني، هذه مدام تاعها ما نعرفهاش. هي هذه مدام تاعها. قلت لك انا تزوجي بها، مدام تاعها غادي تلعبي معاها. والله لا غادي تلعبي، غادي تاكسبتي دروك، رحيم ولا لا؟ لا لا لا، واحد انا مصباح نحوس عليك باش روح منا. هو يحكم مدام تاعه وانا نحكم اختي. روح منا. هاي روح روح، دير لها قفة كمال، دير لها قفة، دير لها جبر الخواطر، دير لها جبر الخواطر كمال، دير لها. انا بغيت نحكمها، بغيت نحكمها. يا دي، دير لها جبر الخواطر، واش دير؟ موراها لعب لها وحدي شوية. موراها لعب لها وحدي. هيا روح. هيا روح روح ريتيري. C'est de ouf ma chérie، راح يقعرونا، راح يقعرونا على ربي. Accepte وقول لهم كبسوا كبسوا en français وخليها على ربي، واش حبيتي نقول. صاي صاي، اكسبتيتو، c'est bon c'est bon، طلعت. اي اي اي، l'équipe كما نقولوا.